يا اهلا بيكم مره تانية مع احلى اكله ومع الاستاذ اياد والاستاذ محمد. مساء الفل يا رجاله. انا يا شيخ مش سامع. منور يا شريف. انت اللي منور الدنيا وقمر. وايه الشعر الحلو ده يا عم؟ خده اخده يا عم. انا ما عنديش شعر ده، انا لسه حبه كده على كبر وقلنا نجرب. انت اللي ما شاء الله عليك. مساء الخير يا استاذ. عامل ايه؟ لا انا مش بخاف من العضلات، انا عارف انت عندك عضلات بس ما تخوفنيش منك. انا اخوك الصغير. مش اتفقنا ان انت كبير؟ صح؟ صح. وانا اصغر منك يبقى انا اسمع منك واتعلم منك. صح؟ صح. وموضوع العضلات ده انا شايف ما شاء الله ان احنا عاملين فورمه جامده. صح؟ صح. تلعب رياضه؟ برافو. ليه بتلعب رياضه؟ الجيم. برافو عليك. وليه بتروح الجيم؟ حديد. عشان تشيل حديد. برافو. بتاكل كويس؟ كويس. تحب الخضار؟ ليه؟ احب صح. برافو عليك. تاكل ايه تاني غير الخضار؟ طماطم. طماطم. وايه تاني؟ خيار. وخيار. وايه تاني؟ خس. وخس. انت كمان بقى ايه وضعك؟ بخس وباكل كل حاجه. لا انت بتقلدنا في اللي اتقال ومش عايز تقول الحقيقه. انا سامع عنك ما بتاكلش خضار كتير. باكل على فكره. بتاكل ايه في الخضار؟ باكل سلطه. برافو. وبعمل خضار. ماشي. مطبوخ بقى؟ بتحب الخضار المطبوخ؟ يعني مثلا انا مثلا احب ايه؟ مش عارف اقول لك ايه. يعني انا مثلا احب الرز والبسله واللحمه مع بعض، لسه باكلهم امبارح. مين بياكل برز وبسله؟ انا. برافو عليك. انا باكل لحمه وكل حاجه. برافو عليك. لا انا بتكلم عن خضار. انت بتاكل سبانخ؟ ايوه. ماشي. زي انت بتاكل سبانخ؟ لا شكلك ما بتاكلش سبانخ. لا. بتاكل سبانخ؟ مع رز ولا مع عيش؟ عيش. عيش. انت بقى معلم بقى. وانت بتاكل سبانخ ولا لا؟ باكل سبانخ. مع عيش ولا رز؟ مع رز برضه. برضه معلم. بحب برضه. بتحبها معاها لحمه ولا فراخ؟ عليها فراخ وعليها رز. يعني عليها الرز والفراخ مع بعض كله في طبق واحد. انت بتقلدني بقى ولا ايه؟ ماشي الكلام. هتطبخ لنا ايه النهارده يا باشا؟ هطبخ وقتي سلطه و سلطه. صح كده؟ سلطه ايه بقى؟ سلطه التونه. الله الله. طب قول لي يا عم اياد بقى، انت هتعمل سلطه التونه وانا عندي ان انت هواياتك ايه؟ انا مش هقول، قول انت. بعمل خضره. وبعمل ايه موضوع الاستعراض والرقص والغنى ده؟ الكلام ده صح ولا بيكتبوا كلام غلط؟ لا صح. قال الكلام ده محمد؟ بيعمل استعراض؟ وانت ايه الاخبار؟ معاه ولا ضده؟ انا مطبخ. انت برضو بتعمل استعراض صح؟ احنا هنشوف النهارده استعراض حلو؟ طب بص بقى يا سيدي. هسال محمد بالمره عشان نخش في المسابقه نطبخ ونقعد نتكلم بقى ونعمل كل حاجه. ماشي؟ يا محمد هتطبخ ايه النهارده؟ سلطه خضار، سلطه اليونانيه. جريك سلط. صعبه بس شكلك كده فاهم. ماشي؟ وايه هواياتك؟ تحب ايه؟ كره اليد؟ والسله؟ والاستعراض. رقص الاستعراض. انا شايفكم بتحبوا الرقص الاستعراض زي حالاتي. هنرقص؟ ماشي.